السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. وياكم ايمن الشمري. طبعا شباب، فيديو اليوم هو كيفية تصوير شاشة الاندرويد سامسونج عن طريق برنامج موبيزن. هذا البرنامج شباب، برنامج موبيزن، طبعا برنامج حلو، يعني ما بي اي اشكالات او يعني حلو، خوش برنامج. شلون نحمله؟ اول شي نجي على جوجل بلاي، نكتب موبيزن. هذا شباب موبيزن، موبيزن for سامسونج، موبيزن for سامسونج. هذا هو اول واحد، هذا اسمه موبيزن for سامسونج. ذني الصور مالاته وما ادري شنو. نحمل البرنامج. من يكمل البرنامج تحميل، عاد ادخل على البرنامج، ادخل عليه، عاد يبدي يصور. بس اني هسه ما اقدر ادخل عليه لان دا اصور بيه، ما اقدر ادخل لان هسه دا اصور بيه، فمن ادخل راح يلغي التصوير. فأتمنى استفاديتوا من الفيديو، لا تنسون ال like وال subscribe والاشتراك بالقناة. في امان الله.